عملت معايا ايه؟ حماده انت مصدق الكلام اللي بتقوله ده؟ اه يا حماده صدق. رد عليا يا حماده، مصدق الكلام اللي بتقوله ده؟ مكدب اخوك؟ واضح كده بقى الكلام اللي هي بتقوله ده صح يا مصطفى. انت بتقول ايه؟ دي بتوقع بينا، دي ست مش كويسه، قليله الادب. احترم نفسك. اضرب يا حماده، اضرب. عملت بوصية ابوك، مكدبني ومصدق مراتك، اشبع بيها. اتمنى تعيشوا حياه سعيده وانا همشي. مصطفى اوعى نزل ايدك. خير يا حجوك، قلت لي ان في وصيه.